تمرين الاتصال بالسر. فائدة هذا التمرين يوصلك بروحك التي هي مصدر الحياة فيك، وبالتالي يوصلك بخالق الحياة. أغمض عينيك، تنفس بعمق، شهيق زفير، شهيق زفير، شهيق زفير. ضع كفوف يدك أمامك، اشعر بكفوف يدك، اشعر بالطاقة الحية التي تسري فيها، اشعر بيدك بالكامل، اشعر بالطاقة الحية التي تتدفق في ذراعك بالكامل، اشعر بوجهك ورأسك، اشعر بالطاقة الحية التي تسري في جسدك، اشعر بأقدام رجلك وهي على الأرض، اشعر بأنك متصل بالمصدر الكوني للحياة، اشعر بطاقة الحياة التي تتدفق في جسدك. أنت في هذه اللحظة متصل بسر وجودك، أنت في هذه اللحظة تشعر أنك وجود غير مرئي. هذا هو وجودك الحقيقي الذي لا تراه ولكنك تشعر به ومتأكد من وجوده. أنت الآن في قلب السر، سر وجودك الحقيقي. أنت مدرك وتشعر بالطاقة الحية التي تملأ جسدك الآن. أنت الوجود الحي الذي يتدفق في داخل جسدك. أنت الآن تتصل بطاقة الله في داخلك. روحك متصلة بالله. أنت الآن في حالة يقظة شديدة ووعي. أنت متصل بروحك التي هي نفخة من روح الله الواحد. أنت متصل بمصدرك. اشعر بتدفق الطاقة الحية في جسدك. لا أفكار عن الماضي، لا أفكار عن نفسك، لا تصورات أو سيناريوهات عن الماضي أو عن المستقبل. أنت الآن في اتصال بمصدرك الذي هو خالق الحياة فيك. تنفس بعمق، شهيق زفير. انتهى التمرين.